تعالوا بقى نعرف كمان الطرق هتكون عاملة ازاي. مينا مكرم موجود في شوارع القاهرة المختلفة وهيقول لنا الطريق عامل ازاي. صباح الخير عليك يا مينا، يا ترى انت فين؟ صباح الخير يا منى، برحب بيكي وبكل مشاهدي صباح الخير يا مصر بجولة مرورية جديدة. النهاردة بنبدأها في شارع البحر الأعظم. شارع البحر الأعظم طبعا واحد من الشوارع الرئيسية المهمة على كورنيش النيل في منطقة أو في محافظة الجيزة، واللي بيربط عدد كبير من المناطق. خليني أستعرض معاكي الحالة المرورية. الحقيقة الشارع بيشهد سيولة ملحوظة. خليني أستعرض ده معاكي بشكل مباشر من خلال حركة الكاميرا اللي هتبدأ تظهر لنا الحركة المرورية دلوقتي في شارع البحر الأعظم، سواء الاتجاه اللي قادم من الطريق الدائري ومنطقة المنيب باتجاه كوبري عباس وميدان الجيزة، أو في الاتجاه اللي احنا متواجدين فيه حاليا وهو اللي قادم من نفق البحر الأعظم وشارع مراد بامتدادنا لمنطقة المنيب طبعا والطريق الدائري في سيولة كبيرة ملحوظة زي ما حضراتكم ملاحظين. يمكن اللي حابب ان هو يسلك طريق البحر الأعظم النهاردة، رغم ان النهاردة الخميس لكن لازالت في الساعات الأولى من صباح اليوم بيشهد الطريق سيولة مرورية ملحوظة. عودة ليك يا منى مرة تانية. مينا، شكرا ليك طبعا على الوصف اللي انت وصفته لنا، لكن خليني اسالك سؤال تاني يا مينا. الملصق الالكتروني كتير من الناس ابتدت تتكلم على ان هو المفروض ان كان ميعاده اخر ميعاد له يوم 20/10، ولكن تم مد الميعاد للملصق الالكتروني بقى لغايه 20/11. هل انت اصلا مركب الملصق الالكتروني؟ احنا الازاز قدامنا بيبقى كلير مش شايفينك، فانت مركب الملصق الالكتروني ولا لا؟ وقول لي اصلا ايه فايدته يعني. انا بالفعل مركبه يا منى، مركب الملصق الالكتروني تقريبا الشهر اللي فات ركبته قبل اعلان وزاره الداخليه عن مد الفتره ليوم 21 نوفمبر. يعني كل المواطنين اللي بيشاهدونا قدامهم فرصه لسه تانيه ل 21/11 علشان خاطر يركبوا الملصق الالكتروني. خليني اوريكي الملصق الالكتروني هو متركب في العربيه، وتحديدا بيكون مباشره عند منطقه المرايه طبعا اللي في وسط الصالون العربيه. والملصق الالكتروني يعني امره بسيط جدا، بيتم التوجه لاي اداره مرور ومن خلال الفحص السريع بيتم تركيب الملصق الالكتروني، واللي طبعا من اهم فوائده هو يعني احداث حاله من نقل الحاله المروريه او المتابعه المروريه لمختلف العربيات الكترونيا عن طريق هذا الملصق، اللي من خلاله بيتم توفير قاعده بيانات الكترونيه على مستوى الجمهوريه في مختلف المناطق. من خلالها بيتم رصد اي مخالفات او اي امور خاصه بالعربيات. فالحقيقه هو وسيله مهمه جدا لتوفير امن كبير وسيوله وسهوله على مستوى العربيات وادارات المرور بشكل عام، سواء لادارات المرور او كمان للمواطن. الحقيقه نفع الملصق الالكتروني هيكون بيعود بالنفع على الجهتين. بننصح كل المواطنين طبعا ان هم يلحقوا قبل 21/11 تركيب الملصق الالكتروني. عوده ليك يا منى مره ثانيه. شكرا ليك مينا مكرم من البحر الأعظم، وهنرجع لك تاني على مدار الساعة نستعرض باقي الأماكن اللي انت هتكون فيها. شكرا ليك يا مينا. هو ده اللي احنا بنقوله يا جماعة، ان احنا الحكومة الإلكترونية ومحاولة ان احنا نخلي الموضوع او اغلب الحاجات اللي بنعملها إلكترونية هتفيدنا وهتخلي عندنا سرعة وسهولة في استخدام مختلف الخدمات اللي بتقدمها الحكومة.